شو رانيا؟ ما رديتي لي خبر. أنا امبارح نمت عند بيت عمتي مشانك. والله ما بعرف شو بدي أقول. أنا بعرف شو يعني منك. أنت ما بدك تعملي علاقة معه. لا تعملي. خلي علاقتك معه بالشغل. غير فرش هالبيت بقى، غير قصة شعرك، ثيابك. القبة عن وش الأرض. وبركي صار شيء. لا تخافي، ما رح يصير عليك شيء أبداً أبداً. قومي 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 نروح نتغدى بشي محل.